يلا نغني كلنا مع بعض. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Lily. Happy birthday to you. يلا زوز. يلا ليلي. 1 2 3. هاي. وش يا ولاد الحرام؟ فرحانين؟ مرتاحين دابا؟ كلكم فرحانين ياك؟ الله يفرقكم إن شاء الله على أغلى ما عندكم. إن شاء الله يا سيدي ربي يفرقكم على أعز ما تملكون. باش تحسوا شوية باللي كنحس دابا. يلي دايرين فيها أنتم ناس كتخافوا على المصلحة. يلي كتخرج كتتكلم. الله إن شاء الله يفرقك عن ولادك. وربنا يمهل ولا يهمل وغادي يفرقكم على وليداتكم كاملين اللي كنت سبب في التفريق عن وليداتي وعن الزوجة ديالي وعن العائلة كاملة. وليتو كتطنز وليتو كتقول حماق ياك. يمهل ولا يهمل. يمهل ولا يهمل. وربنا كبير والدنيا دوارة وكل واحد يتمنى لي شي حاجة ربنا إن شاء الله يعطيه. ربنا إن شاء الله يعطيه 10 أضعاف اللي تمنى لي. يا ولادي مبغيتش نسب. هما دابا العائلة ديالي بارك معاهم. شفتوهم فرحانين؟ تا هما شفتوهم كاملين جالسين كطنزو ودايرين اللي فيها كتخافوا على المصلحة العامة. الله إن شاء الله يعطيكم شي تشتيت يا رب. ما تجمعوا ما تجمعوا كل بلاصة لاقوا شي بياسة منكم. واحدة دخلت لي يلا عام ونص انت يا بنت الكلاب. عام ونص يلا صار لك عامين اللي كتعرفي في دنيا والعائلة ديالها كنت كتتمني. دابا وليت انت يا اللي كتخاف عليهم. ولكن انا ما كنلوم التا واحد فيكم. انا ما كنلوم التا مغربي واحد فيكم. انا كلوم ام بناتي اللي سامحه ليكم انكم تتكلموا اصلا وتهدروا. ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل. مش غنقول عندي ما نقول غير نقول حسبي الله ونعم الوكيل وكلت امري لله. باغيين بزز تلاقوا عليا شي حاجة ياك؟ كتصفطوا لي ناس ما خليتو ما درتو. ماشي مشكلة بس عرفوا واحد الحاجة مهمة. لا يؤخر الله أمرا إلا للخير ولا يحرمك أمرا إلا للخير ولا يزيل عنك ابتلاء إلا للخير. فقال لنا رب العالمين لا تحزن. فرب الخير لا يأتي إلا بالخير. يمهل ولا يهمل. يمهل ولا يهمل. سبحان الله العظيم. الدنيا الدنيا دوارة بزاف. المشكل ولا بلاش بلاش بلا ما نقول اليوم عيد ميلاد نيشك. رب ان شاء الله يا رب طول بعمرها ونشوفها بحال ما كنا نتمنى
أنا وأم بناتي إنه تطلع طيارة. باقي عقلة ياك، باقي عقلة ياك مزيان؟ أعتقد إنه أتمنى إنه باقي عقلة. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. الله كبير، والله الله كبير، الله كبير. وش باغي تاكلوا الكيكة؟ اكل كيكة ياك. عندي غير ذكريات، فيديوهات كنت شوفهم فرحان فيهم. شو مشكل؟ انا ما كان اعرفش المغاربة هكا، سمحوا لي. انا ما عمري عرفت المغاربة هكا، كان اعرفهم انه ناس كيخاف الله، كيعرفوا ان الله حق، ما كيظلموش. كل هذا علشان شنو؟ وليتو كتقلبوا على اي حاجة باغين هيك، لانه ما لقيتو ما عندكم، ما لقيتو ما تديرو، ما لقيتو ما تديرو. ولكن شوف والله العظيم يمهل ولا يهمل. عقلت على كلمتي هذه ياك، وكل امرك لله قبل ما تنعس، واقول حسبي الله ونعم الوكيل، ربك ما عمره يخيبك. اتمنى انكم فرحانين، واللي اتمنى لي شي حاجه الله يعطي 10 ضعفها. ومثل ما احتفلت هذه السنه وحدي، اوعدكم العام المجي ما غاديش نحتفلوا بوحدي، وعد ان ما غاديش نحتفلوا بوحدي. وان شاء الله يا رب يا رب يا رب بجسد ربي الكريم، ان كل انسان قال فيه كلمه خايبه تتولى في امره. الاقنعه انتم اللي كتعرفوا تلبسوها، احنا الحمد لله ما عمرنا نعرف نلبس أقنعة، ولا عمرنا لبسنا أقنعة أصلا. الأقنعة أنتوا أشكالكم اللي تعرفها. على كل حال، على كل حال حبيبتي ليلي، بابا كل عام أنت بألف خير. سمحي لي ما كنتش معك، وما تزعليش بابا، لأنه أنا عندي شغل، عندي خدمة، ومشيت خدمت وأنا بعيد. ما تزعلي من التواحد، لأنه بابا ماشي أحدك، عارف انه كلهم كيحبوك بابا، كلهم كيحبوك، بابا كمان كيحبك، بس بابا لانه مسافر عنده خدمه، ما تزعليش منه. بابا سافر لانه عنده خدمه. بابا ان شاء الله غادي نرجع من السفر، ونجي ناخذك ونديك ونلعب وندير عيد ميلاد اخر. شكرا الشعب المغربي، شكرا لكم كاملين، شكرا للناس اللي لا حول ولا قوة إلا بالله. سلام، ما نقدرش نكمل معكم، سمحوا لي.